وحشتوني وحشتوني جدا جدا جدا. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين، ويا رب الايام دي تبقى خير علينا كلنا. عارفة اني متأخرة عليكم في الفيديوهات، بس انتوا عارفين بقى رمضان والصيام والعزومات، ومش قادرة اقول لكم بقى يعني. المهم انتوا عاملين ايه؟ طمنينوا عليكم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى فيديو من اول اليوم لحد الفطار. اول ما بصحى من النوم كده طبعا. بس قبل ما نبدأ، مش عايزاكم تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وقولوا لي ايه رأيكم في الفستان. انا اول مرة البس فستان من فترة طويلة، وطبعا والطرحة ما كنتش عارفة اعمل بيها روتين خالص، ولا وطي ولا اعمل، لانها بتقع وانا ما عنديش دبابيس خالص في البيت، فكان الموضوع بالنسبة لي مزري يعني. انتوا قولوا لي بقى اخبار الصيام ايه، واخبار الدايت ايه؟ ماشيين على الدايت اللي احنا كنا متفقين عليه ولا لا؟ ومين لخبط؟ بتفطروا على ايه؟ اكتبوا لي تحت في الكومنتس كده. بتفطروا زي ما احنا ما اتفقنا ولما اتعزمتوا اتلخبطتوا يعني ولا لا؟ انا عايز اقولكوا على حاجه، ان انا اتعزمت بره يعني تاني يوم وتالت يوم تقريبا. انا ما لخبطتش نهائي يعني. انا كنت باكل بروتين، باكل الشوربه زي ما انا بعمل في البيت ومتعوده، وبفطر طبعا على تمره. بالمناسبة موضوع التمر، من تمرة لثلاث تمرات. لو انت عايزة تخسي وزن محترم افطري على تمرة واحدة بس. لو انت مش فارق معاكي النزول قوي، وعايزة مثلا تخسي 2 3 كيلو وخلاص، عادي خدي 3 تمرات 4 تمرات براحتك. انا بفطر على تمرة واحدة بس، وكوباية مية، وبشرب الشوربة، وممكن لو في سلطة. انا كده كده كل يوم لازم اعمل سلطة، فباخد معلقتين سلطة. تمام. واقوم اصلي المغرب، وبعدين اشيل السفرة وبتاع، وبعدين ايه طبعا اشرب كوباية النسكافيه، لان انا ما بقاش قادرة. فبشرب كوباية النسكافيه، ومثلا على الساعة 8:30 كده ولا حاجة، احس بقى ان الجوع ايه، بدأ يقرصني شوية، فاقوم جايبة باقي الاكل بتاعي واقعد اكله. اسيبه شوية، وبعدين ارجع تاني اكل مثلا على 11:30. اخر وجبة باكلها مثلا الساعة 2، واكون شربت الشاي ولا القهوة ولا الكلام ده، وخلاص ظبط. اخر حاجة باكلها الساعة 2. ايوه الساعة 2. بعد الساعة 2 بقى، من الساعة 2 لحد اذان الفجر 4:30، انا بشرب مية بس. فاهمين؟ وحتى الزبادي انا اصلا في العادي ملوش تقل على الزبادي قوي يعني. فانا يعني اليومين اللي فاتوا دول، او ال3 ايام او ال4 ايام بتوع رمضان اللي فاتوا دول، انا وزنت لقيت نفسي خاسه كيلو و200 جرام. فهو الموضوع مش صعب، الموضوع بس عايز منك ان انتي تاخدي قرار. ان هو يعني انا لما كنت معزومه، طبعا انا مش هروح ايدي فاضيه عند ماما، كنت معزومه عند مامتي، فخدت كنافه بالمانجا اللي هي عند اتوال دي، وكنافه بالنوتيلا واللوتس ومش عارف ايه. والله ما خدت معلقه. ليه؟ لان هي الفكره فكره اراده. اختي كانت جايبه طبق حلويات وكده، انا ما اكلتش خالص لا من ده ولا من ده، مع ان انا كان نفسي في الكنافه بالمانجا جدا. بس عارفين اللي هو اراده، لا انا مش هلخبط يعني. انا مش من اول يوم ولا تاني يوم رمضان هلخبط، لا. وبعدين الحمد لله، انا رمضان اللي فات انا ما كنتش بقدر اعمل اللي انتوا شايفينه في الفيديو ده دلوقتي خالص، مستحيل. كنت ببقى همدانه وتعبانه ومش قادره اقوم من مكاني، كانت بتبقى قصه كبيره يعني. فالحمد لله رمضان ده لا، ما بصحاش عطشانه، بصحى اشوف ورايا ايه، اظبط البيت على طول، البيت بقى نظيف. الحمد لله الدنيا بقت تمام، وصحتي بقت احسن. فعايزه اقول لكم ان الخسسان هو مش عشان كمان شكل بس، لا، بيخلي الصحه احسن. كده انا خلصت الكلام ده، كان الساعه 2، فقلت اقعد بقى اريح شويه واقرا قران واصلي العصر، وبعدين ادخل على المطبخ. انا بدخل على المطبخ على الساعه 4:30 كده، ما بقفش في المطبخ من الصبح. فقولوا لي بقى ايه رايكم في البيت بعد التغييرات والتعديلات. اكتبوا لي تحت في الكومنتس، عشان انتوا كومنتاتكم وحشتني جدا جدا. ولو انتي وصلتي دي من الفيديو، ما تنسيش تحطي لايك وتقولي لي بتعملي ايه او بتفطري ازاي، واخبار شرب المية ايه. جماعه شرب المية مهم جدا جدا جدا، لان انت حتى لو اكلتك قليله وما بتاكليش كويس مثلا، او مقلله اكلك او كده، وما بتشربيش ميه، مش هتخسي، هتفضلي ثابته على وزنك، او جسمك هيخزن ميه. تمام. فهتيجي توزني هتلاقي نفسك زايدة على الميزان او ثابته او الكلام ده، فتحبطي بقى فتاكلي. فاحنا بغينا خالص عن الكلام ده، فنشرب ميه. حاجه كمان عايزه اقول لكم عليها،
طبعا قبل ما اقول لكم على حاجه، انا هنا دخلت على المطبخ عشان بقى ايه اعمل فطار. طبعا هبدا الاول اعمل شوربه لسان عصفور، دي الاساسي بالنسبه لي. عايزه اقول لكم على حاجه. الفكره ان احنا مش طول ما احنا قاعدين نفضل نشرب ميه بحجه ان احنا كده بنفيد جسمنا، لا انت كده ممكن توقفي حرقك. انا عايزاكم بمعدل كل ساعه تشربوا كوبايه ميه، اظبطوها كده 8 ساعات كل ساعه تشربوا كوبايه ميه. لو عطشتوا مثلا ممكن كوبايه كمان. انا عندي مشكله ان انا بشرب الكوبايه على مثلا على مراحل، لان انا معدتي ما اقدرش اشرب كوبايه ميه على بعض، مستحيل. لازم اخد على الاقل ان هي كبيرة قوي نص كوبايه. بس انا بتكلم عليكم انتوا الناس العاديه يعني. اشربي كوبايه ميه كل ساعه، عشان هتفضلي رايحه جايه على الحمام، والميه اللي انت بتفقديها في التويليت دي بتفقدي معاها معادن قصه كده كبيره، اقروا عنها هتفهموا. اهم حاجه ان انتوا ما تقعدوش تشربوا ميه عمال على بطال بحجه ان انتوا عايزه اشرب ميه كتير عشان ما اعطش. انتي مش جمل، مش هتخزني الميه يعني. مفيش الكلام ده. هو الجسم هياخد احتياجه من الميه والباقي هيطرده يعني. فانتي مش جمل هتخزني الميه تفضلي تشربي السحور عشان ما تعطشيش باقي اليوم. كده كده اوريدي كلنا بنعطش طبيعي يعني، لان انتي صايمه 12 ولا 16 ساعه، فطبيعي ان انتي تعطشي. ده حاجه طبيعيه يعني. المهم هنا كنت مطلعه فراخ. انا قلت لكم ان انا الفراخ بشيلها متبله ببصل وفلفل وملح. فهنا قلت اعمل لها بقى تتبيله كده، عشان كنت عايزه اعمل صينيه بطاطس. يعني صينيه بطاطس صغيره. طبعا انا عايزه اقول لكم ان احنا ما بناكلش في رمضان خالص، يعني الاكل بيتبقى. بس انا ما برميش الاكل، لان انا كده كده عندي ديفا بتاكل باقي الاكل. يعني أنا الحمد لله الاكل عندي ما بترميش، لان الديفا بتاكل اي حاجه والله لو حطيت لها ايه هتاكله. بتاكل سمبوسك عادي وبتاكل كل الاكل، يعني ما عندهاش متقولش لا على حاجه. والرز واللسان عصفور بتاكل كل الاكل. فالحمد لله ما عنديش حاجه بتترمي. بس احنا فعلا ما بناكلش زي الاول خالص، حتى مهما اقلل في الكميات. يعني انا عامله بطاطسيتين، يعني كان المفروض على الاقل كمان اعمل بطاطسيه واحده، لان اتبقى ودي هي اللي كلت الباقي يعني. المهم هنا تبلت بقى، حطيت صويا صوص وحطيت معلقه عسل، وحطيت زيت زيتون، وحطيت مستردة. عملت تتبيله كده حلوه هتعجبكم قوي، ممكن ابقى اكتبها لكم. بتدي الفراخ طعم وريحه حلوه. وبعدين الفراخ لما بتقعد في البصل والملح والفلفل الاسود بتبقى طالعه خطيره خطيره خطيره. بتبقى قاعده في التتبيله في الفريزر ومش بيحصل لها اي حاجه. ما تشيلوش الفراخ كده، شيلوها متبله تفرق معاكم قوي. هنا جبت صينيه بقى، وقلت ايه احط مرقه دجاج عشان كنت نسيتها. فايه قلت احطها واظبط الملح كده، واحط شويه ميه صغيرين واغطي عليها، واغطي عليها هدي النار، اخلي النار شمعة كده تعمل براحتها. وبعدين هنا جوزي هو جاي كان جايب مخلل. انا طبعا قطع المخللات والحاجات دي من البيت، بس يعني احنا في رمضان ومش هقدر طبعا ايه اقول له لا يعني. فجاب كيس مخلل، قلت له هات كيس واحد. فجاب كيس، وقلنا بقى هو ده يكفينا طول الشهر، انا مش جايبه مخللات تانية يعني. انا عشان عارفه ان الاملاح بتحبس الميه في الجسم، فانا ما بحبش ادخلها البيت. طبعا هنا انا مقطعه سلطه من قبل رمضان. عامل حاجه السلطه هو بس هقطع الطماطم والخيار، دول ما ينفعش يتفرزوا طبعا. وقرن فلفل حامي كده، حسيت ان انا نفسي فيه يعني. فهنا بدات ان انا اقطع بقى ايه الطماطم. على فكرة الموضوع ده بيسهل جدا جدا بجد، يعني بيسهل عليك الدنيا. يعني انا عملت طبق سلطة في اقل من 5 دقايق يعني. كان خلاص المغرب هيأذن، وانا فاضل عليه 3 دقايق تقريبا، وانا كنت خلاص جهزت السلطة. فالموضوع ده بيسهل وبينجز. وعارفة لو انت جعانة في اي وقت مثلا والفطار خلص، او عاملة فطار يدوب حبة صغيرين، او عاملة فطار مش عايزة تاكلي منه تاني، اللي هو يكون مثلا في نشويات او في كده، تعملي لنفسك طبق سلطة، مش هتكسلي ولا اي حاجة. هتطلعي العلب وتك تك تك وخلاص الموضوع انتهى. جربوا الطريقة دي هتعجبكم قوي. هنا بقى جبت قرن فلفل حامي، قطعت نصه كده. كنت بشمه بشوفه حامي ولا لا، لان ساعات بجيب الفلفل الاخضر ده على اساس انه حامي بيطلع بارد. وبعدين حطيت هنا بقى شوية بقدونس. عايزة اقول لكم ان السلطة طلعت خطيرة بجد. يعني عايزه اقول لكم ان هي بالنسبه لي الطبق الاهم على السفره. طبعا دي سمبوسك انا كنت مفرزاها وسايباها في اطباق في الفريزر، فبعملها في الاير فراير من غير ولا نقطه زيت.
ولما تطلع هوريكم القرمشه بتاعتها عامله ازاي. انا بحاول على قد ما اقدر الحاجه اللي ينفع استغنى فيها عن الزيت عشان غالي وكمان عشان صحتنا يعني. فطبعا والاكل اللي بقى بيتعمل قلت ايه اشطب شويه الحاجات اللي في الحوض، كان في شويه كوبايات والكلام ده. عايزه اقول لكم على حاجه. الناس اللي بتعمل دايت ودايما حاطه في دماغها هس ان انا ما خسيتش، انا عايزه اخس، انا خايفه اتخن. لو فضلتي عايشه وحاطه في دماغك الوهم ده صدقيني مش هتخسي، بالعكس الموضوع هيقلب معاكي سلبي وهتاكلي اكتر. انا عايزاكم تعملوا عادي جدا، كلي من كل حاجه، دوقي كل الاكل بس بكميات قليله. يا جماعه الفكره مش في الاكل، مفيش اكل بيتخن واكل بيخسس، الفكره في الكميات بس. قننوا الكميات هتخسوا. ده اللي عمليه التكميم عملته. انا قننت الكميات وما بقيتش باكل كتير، بقيت بخس بسرعه. ليه؟ عشان انا منع حاجات معينه. لكن لو انا رجعت كلت الحاجات العاديه اللي هي الرز والمكرونه هفضل ثابته على وزني، لان انا باكل كميات قليله كده كده، لان انا معدتي صغيره. الفكرة ان انتي طفل صغير، في طفل صغير تخين وطفل صغير رفيع. الطفل الصغير التخين ده معدته زي معدة الطفل التاني، الاتنين معدتهم صغيرة، بس الفكرة ان ده بيدخل نوعية اكل معينة وده بيدخل نوعية اكل معينة، عشان كده ده بيتخن وده رفيع. فاهمين الفكرة فين؟ فانتوا دايما فكروا في الموضوع من الناحية دي، والله الموضوع هيفرق معاكم. فكروا انا باكل ايه وامتى وفين. انا اكلت النهاردة مثلا كذا، لا بكرة خلاص انا مش هاكل حلويات خالص. فاهمين؟ طبعا انا هنا بقى كنت حضرت الفطار وحطيت الحاجة على السفرة. وده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبكم. هستنى بقى كومنتاتكم القمر اللي زيكم. لو شفتي الفيديو اعملي لايك كبير قوي، ومتنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. يلا باي باي.